دكتورة، معقولة من بيت واحد ثلاث مناصب؟ شنو ماكو بس هاي القرية؟ قريهم هذول كلهم السعدي السعدي من السعود، قرية هالكبرها. منو دا يلعب مقدرات المفوضية؟ منو؟ محمد عبد الكريم؟ ليش ماكو نواب صلاح الدين؟ هذا مو حكي هذا، تريدون هم نطلع نحكي عليكم؟ قولوا شنو انتم كيفكم تتصرفون؟ اخذوا راينا، اكو عندكم قاضي فياض، شنو سالفتكم؟ انا راح استضيفكم بالقانونيه وبعدين مجلس النواب، وانا راح اطلع كل هاي السوالف. شنو انتم تشتغلون على الفيس؟ تشتغلون على الكفاءات والتوازن. هذا مو حكي هذا.